لا، ملي كتقطع الغاز، اسمعني، ملي كتقطع الغاز كتقطعو على المخزن ولا على الشعب؟ ملي كتقطع الحدود كتقطعها على الشعب ولا على المخزن؟ ولا في هذه مواقع التواصل ولا في العقلية الجزائريه، انه واحد العقلية اللي كيحاولوا ما امكن انهم يمردوها بحقائق مغلوطة على المغرب، بتزوير التاريخ، بشهادات غير حقيقيه، بتصاريح. انا كنشوف، دخل النقاشات وغتشوف انه دائما جميع اللايفات فيها واحد المحتوى محدد للضرب في المغرب وخلق من المملكة المغربية كانها مملكة بعبع. وهذا الشيء ما كيفيدكش انت كجزائري وما كيفيدش الجزائريين. هنا كاين غير واحد الخوف نتاع انه المغرب ذات يوم وغيوقع هذا الشيء، هذا ما غيوقعش، لان جميع الدول في العالم الا وتتمدد وتتقلص عبر التاريخ، وهذا الشيء راه عارفينه. ذات وقت المغرب غتكون عنده ذيك النظرة القديمه، كما انه عانى من فرنسا والان كيمرغ انف فرنسا في الارض، الا وعنده واحد الرؤية من بعد، ومن حقكم انكم ديروا واحد.